Bonjour, Aslema marhaba bikum dans un nouveau tutoriel. اليوم مع بعضنا on va voir comment on peut créer la conception d'une affiche كما قاعدين نشوفوا les deux exemples نتاعنا اللي الباز نتاعهم avec l'outil de plume. كيفاش اني à partir من l'outil de plume je peux dessiner des traits, c'est-à-dire des traits de façon linéaire. كيفاش نجم نرسم des lignes avec des arcs. Donc, je vais vous donner l'exemple numéro 1. Je vais vous montrer tout d'abord la création d'un nouveau plan de travail. Donc, je vais le plan de travail نتاعي. Je vais le تحت هيك بالضبط. Donc, par défaut. باش نمشي نشوف التاي نتاعو ديما نلقى في البروبريتي هوني. Donc, عندي في البروبريتي باش نحطو 1080 sur 800 بيكسل اللي هما التاي اللي خدمنا عليهم نفس التاي اللي مخدومين عليهم les affiches. Donc, par défaut 800. أول حاجة je vais vous montrer l'outil de plume. كما قاعدين نشوفوا هوني في البار دوتي شنو عندنا ce qu'on appelle l'outil de plume. شنو تعمل لي l'outil de plume؟ عندنا deux exemples de lignes تنجم ترسمهم لي. عندنا les traits اللي هما juste نعمل كليك بالسوري والكليك الآخر هوني عندي خط مستقيم c'est-à-dire sous forme de traits ou lignes linéaires. كيما عندنا l'arc l'outil ligne avec l'arc. donc اللي اني juste نحط سوري ونحط بوان ونحط البوان الثاني ونقعد juste نازل على السوري pour avoir شنيا الديمونسيون تاعي ولا l'arc كيفاش نحب نعملو. bien sûr بلي دو بوان هذوما اللي كي نكبر فيهم يتهزي l'arc نصغر فيهم يرجع l'arc ونبدلو ديريكسيون كسوا من اللوت هكايا والا من الفوق. دونك هذوما لو دو زارك. هوني علاش ولات لي بالاصفر على خاطر عامله الفون حطيتو كولور جوست هوني باش نحي الفون الكولور وهوني باش نحط الكولور التري en noir باش تشوفوا لو دو تيب دو les deux types des lignes. عندنا les lignes linéaires اللي هما des traits وعندنا lignes avec arc اللي هما فيهم des arcs يعني نرسمو كيما نحب. donc on va commencer بالexemple numéro 1. donc je vais supprimer ça نكليك عليه ونعمل supprimer. donc je vais vous montrer كيفاش نعمل les lignes اللي موجودين عندنا. je vais dessiner l'arrière plan نتاعي البجون. donc باش ناخذ rectangle عادي. donc اول حاجه باش نبدا بها donc باش ناخذ باش نرسم l'arrière plan تاعي هوني. فوالا توا باش نعطيه نفس الكولور نتاع الجون هذاك. دونك باش ناخذ لوتي دو بيبيت باش ديتكت الاصفر هذايا. دونك لحظه خاطر احنا بطبيعتنا عندنا الاصفر ابارامون الي فوالا خدينا الاصفر نتاعنا من الريكتانجل هذاك ما يقلقش. دونك باغ ديفو نحطو قد البلان دو ترافاي نتاعي بالضبط. باش نمشي او نيفو دي كالك باش نلقى روحي الكالك نتاعي اللي هو قاعده نخدم فيها الريكتانجل اللي هو هذايا. دونك باش نعمل كرياسيون دان نوفو كالك باش نحط الخدمة نتاعي سادير كلها في نفس الكالك. دونك كيما من هوني باش نعمل كالك نيميرو 3 نهزو الفوق فوق الكالك 2 ديكوغ باش نحطو فوق الكالك 2 باش نهز فيه ريكتانجل رسمتو نتاعي اللي هو لهنا. دونك وليت اني توا عندي الكالك 1 والكالك 2 اللي موجودين فيهم لي زافيش اللي مخدومين ديجا. دونك هذوكم الزوج باش نحطولهم دي كادنا باش ما نجمش نحركهم ديكوغ. دونك باغ ديفو عندي الريكتانجل هذايا باش نمشي نحل ليست كالك نحب نعملو كادنا حتى هو باش ما عادش نجم نحركو. دونك توا باش ناخذ لوتي دو بلوم باش نرسم الكونسيبسيون تاعي. دونك اول حاجه باش نرسم تريانجل باش نرسم ان تريانجل هكايا. دونك تريانجل هذا باش نعطيه البيبيت باش نعطيه نفس الكولور دو مارون هذاك. دونك كيما العاده كيما كي نبداو نرسمو بالبلوم دو بريفيرونس ديما نسكروها الفورم اللي رسمناها. دونك رسمت تريانجل خرجت من البوان هذي مشيت للبوان هذي للبوان هذي للبوان هذي. دونك نسكرهم تو باش نرسم اللي ايفينمون هذوما كلهم نرسموهم افيك لوتي دو بلوم. دونك باش نحط اني الكورسور هوني باش نحط بوان لهنا هوب ونرجع جوست باش نعطي ان بتي تريانجل باش يعطيني الفورم اللي موجوده اللي عندي الفوق كيف هوني. دونك كيف باش نمشي نحط تريانجل هوب. دونك سكرت سا ديبون انت عندك ديما حريه الاختيار شنو هي الكونسيبسيون باش تعملها. والبلوم تنجم تصنع لك اي فورم تحب عليها انت. بيان سور بالبلوم نجم نعملو ليستراسيون نتاع اي كونسيبسيون كارت فيزيت كلوغو اي حاجه نجم نرسمها بالبلوم. جو في لي فيكتوريزي اي حاجه موجوده كو سوا دي بورتي كو سوا اي حاجه نحب عليها. دونك باغ ديفو باش نقعد نرسم هكايا. دونك باش نكمل نرسم لي كونسيبسيون تاعي لي زافيش سا ديبون البزوان تاعي. دونك نجم نعملهم هكايا معناها الكل نرسموه افيك دي لوتي دو بلوم.
دونك باش نحط البوان، باش نخرج نرسم في الدوني. دونك كيما قاعدين تشوفوا نرسم الكونسيبسيون متاعي كيما نحب. سوبوزون اني حاجتي بالإيماج هذيا، دونك باغ ديفو نجم نهزها نحطها لهنا. الإيماج متاعي علاش؟ على خاطرها في الكالت نيميرو 1 اللي هي باغ ديفو. دونك شنو باش نعمل راني تو باش نرجعها لبقعتها، باش ناخذ كونترول سي كونترول في. دونك باغ ديفو باش تجيني جاتني كوبي واحدة أخرى، دونك باش نهزها نحطها من الفوق في الكوبي نيميرو 3. دونك باغ ديفو هوني باش نحط التصويرة متاعي كيما هي. دونك ومن بعد باش نزيد كلكو ريكتانجل et les textes etc etc. دونك احنا هوني البيت متاعنا comment on peut créer la conception. On va voir inchallah مع بعضنا la création des affiches professionnelles avec les textes avec les événements الكل. juste وين نحبوا نفهموا l'outil de plume. دونك كيما قاعدين نشوفوا انا ajouté quelques textes هوني sur l'affiche. كيما قلت لكم البيت متاعنا de créer la conception. دونك توا شنو باش نعمل؟ on va créer la deuxième conception اللي قدامنا. دونك باش نعمل avec des arcs، c'est-à-dire باش نخدم avec des arcs. كالعادة je vais avoir la taille نتاعي قداش، دونك باش نحطها en 1080 en 1080 et la l'auteur ça sera en 800 à 800 pixels باش يكونوا الأربع قطعات. دونك نرجع لوتي de sélection. توا on va dessiner الكونسيبسيون نتاعي هذيا. دونك شنو باش نعمل؟ باش ناخذ l'outil de rectangle de triangle pardon. On va باش ناخذ l'outil de triangle باش نرسم un arrière-plan. l'arrière-plan نتاعي هذايا باش يكون en dégradation de couleur. donc par défaut باش ناخذ الديغراداسيون de couleur من هوني باش ناخذ l'outil de dégradé. donc par défaut باش ناخذها dégradation ça sera dégradé radial. donc باش تكون entre noir et le vert. باش ناخذ juste البيبات pour avoir. نجم نعمل double clic هوني، نجم ناخذ الفير نحب عليه هاني من هوني داكوغ. دونك باش ناخذ الفير هذايا باغ اكزومبل الفير الغامق شويه. باش نغمقو شويه فوالا. كيما غادي تشوفوا فما انيماسيون هوني بشويه. ديما اني نحب نعمل ليزانيماسيون نتاعي، ديما نحب نعملهم كيما قاعدين تشوفوا فما ديزانيماسيون هوني كيلكو هكا تاج ملوثه، ديما نحب نعملهم افيك لوتي دو بانسو. ناخذ لوتي دو بانسو ونمشي الفوق باش نعطي سي با لي مال الفون، باش نعطي الكونتور نفس الكولور اللي عطيتوني. دونك باش نقلب هوني باش نعطيه ديغراداسيون فيغ. ونمشي هوني في الكونتور عندي لي تاش. تلقاو لي بيبليوتيك دي تاش نتاعنا هوني عندنا في الارتستيك توسكي لي تاش ارتستيك بانسو ولا ارتستيك دو انكر. دونك باش ناخذهم باش يطلعوا لي ليست هذوما الكل. دونك عندكم كيلكو بليزيور ليست. دونك بشويه بشويه كل مره chaque fois on va travailler نخدمو اكزامبل بور افوار شنو ما تنجم تخدم انت بالإليستراتور من غير ما تستحق انك تمد حتى حاجه من الانترنت. دونك باغ ديفو خديت التاش نتاعي باش نصغرها التاش 0.75 والوباسيتي نتاعي باش نصغر فيها. علاش؟ باش كي نرسم التاش ما تبينليش برشا واضحه. دونك باغ ديفو توا باش نحاول نرسم لي تاش. vous allez voir quelques tâches هكايا في الوسط juste pour créer. نجم نعملهم all blanc ونقص في لي تاش ونقص في لي تاش نتاعي. دونك باغ ديفو هوني juste باش نعمل quelques tâches pour fixer pour changer la texture de l'arrière-plan تاعي. donc voilà. دونك توا باش نرجعو لوتي سيليكسيون. كيما تشوفوا عملت جوست كيلكو تكستور كيما قاعدين نشوفوا. دونك كيما قاعدين تشوفوا سو سون دي تري هذوما الكلهم. دونك دي بريفيرونس كي نبدا نرسم بالبلوم نتاعي خاطر راني جو في ديسيني النص نتاع لافيش نتاعي دو فاسون افيك دي زانكر اكسيتيرا. دونك دي بريفيرونس اني جو في لي فيكسي افيك الكادنا نتاعي بوغ. هذه باش نسكرها. شنو باش نعمل؟ جوست هوني في الكالك 3 جو في فيكسي لي تاش نتاعي الموجودين. دونك باغ ديفو باش نحط كادنا. دونك كيما قاعدين تشوفوا ما عادش يطلعولي ديجا لي تراس نتاعي الكل طلعوا في تزادولي في الكالك نيميرو 1. سي باغ اكزومبل تزادولك في الكالك نيميرو 3 تنجم
تكاش جيست لي كالك الكل باش ما تقعدش بالوحدة وتعمل ان نوفو كالك من هوني في النوفو كالك اكسيتيرا ترسم لي كادنا نتاعك. دونك توا شنو باش نعملو باش ناخذ اوتي دو بانسو دو بلوم باردون باش ناخذ لوتي دو بلوم باش نبدا نرسم في الشكل نتاعي. دونك باغ ديفو باش نرسم حاجة دونك خاطر راني ما عنديش حاجة باش نتبع عليها دونك باغ ديفو باش نرسم هكا ديمي سيركل ديمي سيركل سادير في الافيش نتاعي كيما غادي نشوفو. دونك باغ ديفو دونك جيست باش نحط نقلب شوية دونك نحب جيست نرسم شكل دالي فيه دي زارك دونك اشاك فوا نحط البوان ونرجع دونك هذوما باش يمشيو لي دي تري عادي دونك باغ ديفو باش نحط لهم هكايا. دونك هكايا رسمت نص السيركل نتاعي. توا نجم نكبر فيه الطاي نتاعو باغ اكزومبل نقدم القدام نجم نبدلو لي زارك نتاعو كيما احنا كيما تحب ترسم سينو كيما قاعدين نشوفو سا ديفير خاطر ما عنديش حاجة باغ ديفو نتبع عليها دونك رسمت جوست عملت موفمون في وسط الكونسيبسيون نتاعي. باش ناخو لوتي دو بيبيت باش ناخو نفس الكولور هذايا دونك كيما قاعدين نشوف une conception جديدة. دونك نجم باغ ديفو بلوتي دو سيليكسيون نجم نبدل لي بوانات نجم نزيد بوان اكسيتيرا نجم نتحكم فيهم لي بوان اللي نحب عليهن دونك باغ ديفو كيما قاعدين نشوفو رسمنا الشكل نتاعنا اللي احنا جوست بالبيت اون ديسيني هكايا دي موفمون افيك دي زارك اكسيتيرا في وسط الحد في وسط لافيش نتاعي جوست باش ناخد كوبي من التصوير هذايا باش نعمل كليك على تروا كونترول سي كونترول في دونك باغ ديفو باش نحطو لهنا جو في voir l'emplacement نتاعو وين. دونك تزيد لي في ليماج نيميرو 3 باش نهزو ديراكتومون فوق التصوير هاذيكا pour créer الكونسيبسيون نتاعي. دونك باغ ديفو vous pouvez ajouter التكست نتاعنا نجم ناجوتي التكست هذايا جوست باش نعمل كيلكو كوبي هوني منجمش نحيه التكست خاطر ديجا موجود في الكالك 3 واني عملتو كادنا دونك نحي الكادنا دونك نقعد ننزل على الشيفت نجي سيليكسيوني الكل وباش نمشي نعمل كنترول سي نجي في الكالك هوني نعمل كنترول في دونك باغ ديفو يجيني من الفوق في وسط الكالك كيما قاعدين نشوفوا جي كريي دي افيش افيك جوست لوتي دو بلوم. نشوفكم في الفيديو الجاي اي على بروشين. ما تنساوش تعملوا لي ابوني في الشين باش تشجعوني وما تنساوش اوسي تخليو لي كومونتير نتاعكم. سلامه.